okay، هسه بدنا نعمل D flip flop. هون وصلنا، سحبنا هاي من place component، طبعا بال search اسم هاي ال component هون. بعدين رحنا جبنا clock من place component، او من هون بتروح على ال digital sources، هاي digital clock. كمان عندنا the interactive switch، وهذيك مثلا search تطبع ال 74 هون الموجود هون 74 LS 74 D، المفروض يكون D flip flop. Close هون. هسه شو عملنا؟ عملنا هون حطينا 4 كيلو هرتز بال clock، يعني ذبذبة عالية. هسه هاي عملناها 3 كيلو هرتز ال D، هي كمان clock. Okay، هسه وصلنا ال clock الأولى هون، لاحظ الأولى هون، شايفها هون رقم 5، ووصلنا ال 4 كيلو هرتز رقم 5 من 5 اللي هي هون، وال clock رقم 3. بس أنا شايف غير 5 على 3. هاي ال clock أمين، هاي ال D، ال D هون 3 كيلو هرتز، هاي 3 هون. وبعدين وصلنا 1 اللي هي نغير هاي إلى 2 أحسن، بس تخربطت هون. هاي 2، apply، oops. Okay، هاي صارت 2. فال D هي هاي الماوس تتحرك، وال clock هي اللي فوق هاي. طبعا هاي internal clock. هسه ال output هاي ال Q. بتلاحظ لما نعمل simulation R تسحب ال function من ال sides، يعني من هون logic analyzer، من هون تسحبه. هاي ال logic analyzer. Logic converter، logic analyzer، ولا ايش؟ IV analyzer، logic analyzer، هاي لأن الأحمر. بس نروح نعمل simulation ونشوف. نبلش، تستنى لما يخلص. وقف. ليش طول؟ هاي وصلت 100، هاي لما وصلت 100 خلص. هسه ايش بنشوف؟ ال D هاي رقم 3 وهاي ال clock، ارتفعت ال D، clock rising edge، طبعا ال Q ارتفعت. Okay، هسه نزلت ال D، فايش صار عندنا؟ ال Q نزلت، وظلنا ماشيين، بس صار عندنا هون اختلاف بال frequency، مشكلة طولت هون. بعدين لما ارتفعت ال D ال Q طلعت، بس ال frequency ما تعجبناش هون. بدنا نحط ال D، وين ال D هاي؟ ليش ال D أصغر؟ نحطها 1 نشوف ايش بصير. ليه 3؟ 3. okay نروح simulate. تستنى لما تصير هاي 100%. 100%. هاي ال clock، هاي D، D 3 كانها زي ال clock. هسه هاي ال Q، ال D طلعت، هي طلعت أصلا، D طلعت هون 3، وهاي ظلت طالعة. بجوز ال frequency بدك تعمل zoom لأنه هاي 3 كيلو هرتز فاختلفت. بعدين وين نزلت؟ هاي نزلت قبل، هاي شايف ال D. بعدين next clock cycle ارتفعت ال clock وال D كانت نازلة، فبالتالي high edge وال trigger، فنزلت ال Q. هسه ال Q بتظلها نازلة، لما ترتفع ارتفعت هاي ال D بس ال clock لسه ما ارتفعت، لاحظ، بس ال frequencies يختلفوا طبعا، يعني بدك تكبر. okay فاحنا هون هسه ارتفعت ال D بس ظلت نازلة ال Q. هسه هون شو صار عندنا؟ ال V مرتفعة، هي تلاحظ وين الايد، بعدين ارتفعت ال clock، بعدين صار ارتفعت ال Q. okay هون ال frequencies بيختلفوا بين كانوا مع سوا بعض، بس هون عندنا 3 هرتز هون 4 كيلو هرتز. فال clock ارتفعت هون وال data ارتفعت، بس ما صار اشي لانه هاي من قبل. هسه هون ايش صار عندنا؟ ال clock ارتفعت بس ال D كانت نازلة فنزلت ال Q. بس تلاحظ انه في اختلاف بال D، ارتفعت كمان مرة بس ال clock مش طالعة، فما بصير اي اشي. ال frequencies مختلفة هون، فهون هسه هاي ال D ارتفعت وال clock ارتفعت، فكانت مرتفعة قبل ال D، بعدين ارتفعت ال Q وراها. okay لازم ال D تكون مسبقا مرتفعة بعدين ال clock تكون ترتفع، يعني ها logic high و rising edge trigger، بعدين تتبعها ال Q. هسه لما بدك تعمل sub circuit ل D flip flop، بنوقف هاي وبنروح على هذا ال design، نشيل هاي ونروح نعمل اي flip flop، place component، component بس مش component، بدنا sub circuit. فهون نعمل sub circuit بنسميها مثلا D1 أو D2 أو D1 أو DF1. بعدين okay احطه هون DF1، بعدين double click، بعدين نحكي okay. وين راحت؟ double click open sub sheet، هي فتحنا ال sub sheet. هسه نرسم الدائرة، نروح هون place component، نروح نجيب search مثلا NAND gate، هاي ال search هون على component NAND، وبعدين بنحطه هون okay كمان red، okay. وبدنا clock مثلا، clock هون. Switch debounce، نقول close. صارت clock أصغر من فوق، بس هون بدنا نحط، بنروح على هاي، بدنا نشوف شو في عندنا هون. بنروح على basic، هاي basic، TTL basic أو sources. يطلع لنا interactive switch. لا بدناش هاي، لا بعدين. okay، بدنا input و output له. وين بنروح؟ بنروح على ال place، بنروح على connection وبدنا inputs. هاي input connector، هاي واحد له اسم وبنسميه اللي بدك تسميه S مثلا. وبدنا كمان R، بنروح لهون place، place connection، وبدنا input. أيوه هون بنسميه R مثلا. okay، بدنا port، output port. هاي نبعدها شوية، نبعدها شوية. بدنا نوصل هاي مع هاي وهاي مع هاي. بدنا port، بنروح على place، بس ال port اللي بدنا اياه output، فنروح output connector، فهاي نحطه هون، بنسمي هاي Q مثلا. okay، بنسمي، نجيب كمان place، بدنا ايش؟ بدنا connections كمان، output connector. فنروح لهون نوصل هاي، نسمي هاي Q bar، Q B. okay، هسا نرجع للدائرة الثانية. هون design 1، هي اللي عملناها، هي هون صارت، هاي S وهاي R وهي Q B. ما عليك إلا توصل زي دايد هون. وين الدايد؟ تكمل توصل دايد، يعني تروح الدايد هون توصل red. okay، توصل هون، تكمل round and so on. Okay, thank.